بنت بنت بنت. ولو عملنا كده ايه ده ايه ده بقى؟ ده ايه ده بقى؟ تديه كده. انت شايفه ايه ده؟ كارتك؟ اه جو هنا. ازاي بقى؟ بتقول لي الاوراق الكروت كلها مختلفه ولا فيها حاجه متشابهه مثلا؟ كلها مختلفه صح؟ كلها مختلفه. طيب على اي مكان قول ستوب، اي مكان قول ستوب، اي مكان ستوب. ماشي. خد الكارت من غير ما تشوفه ووريه للكاميرا واحفظه كويس بالشكل باللون بكل حاجه. خلاص؟ طيب عند اي مكان حطه، اي مكان اي مكان حطه. خلاص كده بقى جوه صح؟ اقدر اعرفه؟ لخبط الكوتشينه برضو عشان ممكن اكون انا حطيتها في حته معينه، لخبط كل حاجه. بنسبه قد ايه اقدر اعرف كارتك؟ ايه دي نسبه يعني؟ 1%. 1%؟ انت شفتوا الكارت معاه؟ عارفينه يعني هو لو ضحك علينا انت تقوله قشطه؟ ايه؟ بنسبه قد ايه؟ 50%. 50%. اداني 50%. طب كارتك ده مميز؟ ممكن تنطقه او كرره في مخك من غير ما تقول لي؟ يعني يفضل كرره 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 كتير من غير ما اعرف. كمان الكارت ده طب رقم ولا صوره؟ سهلها لي يعني سهلها لي. تعالى كده، رقم ولا صوره؟ مثلا صورة. صوره؟ ما تضحكش عليا يا جماعه ولا بيضحك عليا؟ صوره؟ طب انا هشوف رقم. ده كارتك؟ انا متاكد ان ده كارتك. لا ده كارته؟ مش كارتك متاكد؟ طيب افتح ايدك. طيب انت قلت ده مش كارتك الست، خليه معاك. انت قلت صوره مش رقم. ماشي انا واثق فيك. يعني انت ما بتكدبش. اوكي دي عباره عن ايه؟ حط صباعك كده، هات صباعك مثلا. دي عباره عن ايه؟ حاجه شفافه صح؟ طيب انت قلت الرقم بتاعك صوره صح؟ طب انت اكتر رقم بتحبه ايه؟ اكتر رقم عموما يعني 6 صح؟ انا ده اللي انا اخترته وانا متوقع ان ده بتاعك صح؟ ايه الستة بتاعته؟ طيب انت لحد دلوقتي ما قلتليش، انت قلت لي صورة. يعني يا ولد يا بنت يا شايب يا ايه؟ يا جوك صح؟ دول حاول تفكر في الصورة ورددها من غير ما تنطق بشفايفك، يعني ما تنطقش بشفايفك، رددها كمان بس ما تلخبطنيش. كمان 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 بنت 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 بنت. ولو عملنا كده بقى الكارت بتاعك. ده ايه؟ ده بقى ايه؟ البنت؟ ده ايه؟ طب ايه اللي جاب البنت تاني؟ ايوه اللي جابها هنا. شوفوا كده طيب. ايوه هو اللي جابها هنا. ده كارتك؟ اه جو هنا. ازاي بقى؟ انا يعني مش عارف بس انت تقريبا كنت بتنطق صح، ما لخبطتنيش. هو ده كان كام اصلا؟ كان ازاي؟ كان 6 صح؟ وانت شفته بعينك. وده الكارت اللي انا كنت متوقعه. حولناه للرقم اللي انت او الكارت اللي انت اخترته اللي هو 6. طب ده خفت ايه؟ ده ايه ده بقى؟ ده ايه ده بقى؟ تديه كده. انت شايفه ايه طيب؟ ايه ده؟ ده ساحر ولا ايه؟ لا الكارت كان في ايدك على فكره وانت اللي اخترته. لا انت بقى. وانا ما اعرفش، انا ما اعرفش اصلا، يعني انا ما اعرفش في الاول انت اخترت ايه اصلا. انت اخترت الكارت وحطيته جوه الكوتشينه وخدت الكوتشينه عملت ايه؟ الشفاف اللي كان معاك ده كان فيها الست. ما فيش اي حاجه، ده هي شفافه اكنها مرايه. ما فيهاش حاجه. تمام. كان فيها الستة. الكارت اللي انت بقول لك كان فيها الست. مظبوط. الكارت اللي انا كنت توقعت ان انت اخترته بس للاسف انا كنت غلطان. ايه رايك طيب؟ وازاي طيب عرفت اصلا ان الكارت ده انت اخترته مع ان انت خدت الكوتشينه لخبطتها اصلا؟ يعني انت خدت الكوتشينه في ايدك. لو اقول ان انا مرتبها ترتيب معين او خدتها انا اديتها لك وانت لخبطت كله صح؟ وفنطتها ازاي بقى؟
ازاي بتاع شفاف اصلا طلعت الفلاك، طلعت منها البنت اللي انا اخترتها. اللي هي اصلا فين في الكوتشينه. ازاي بقى؟ مش عارف ازاي بقى، اقول لك بعد الحلقه.